صباح النور رفاق، ان شاء الله تكونوا بخير. انا في سواكوبموند، مدينة ساحلية في ناميبيا. ماشية لل cycliste، بسكليتي مريضة مسكينة كما العادة، يعني ما تعرف من غير ما نحكي لكم. les pneus اللي بدلتهم طلعوا حكايتهم فارغة. مهم تعبوني برشا الايامات اللي فاتوا، ما صورتش التفاصيل خاطر بالحق اصابني الاحباط، خاطر بدلت les pneus في بالي حياتي باش تسهل، اما طلعوا ماهمش تاع voyage. Les pneus ذوكم ماهمش تاع voyage. فماش برشا option ات لهنا في ناميبيا، خاطر العباد ما يستعملوش ال taille نتاع البسكليت نتاعي، معناتها les pneus 700 صعيب تلقاهم لهنا. كهو، donc هاني ماشية لل cycliste شوف لي حل ونعمل بكم دورة ان شاء الله في سواكوبموند، خاطرها بلاد مزيانة. شوفوا علم المانيا لهنا، خاطر يقولوا اللي هي تشبه برشا المدن الألمانية ويعيشوا فيها برشا ألمان لهنا. أنا مستضيفني واحد سويسري، لما قال لي برشا communauté لهنا أوروبية، ديار style أوروبي، نظام أصيلو. وجه الآخر لناميبيا. هاي البسكليت دخلت لغرفة العمليات، ادعيوا لها ان شاء الله تخرج. Budget period. Budget period ba? باش نحطوا ال liquide هذا، هذا حل من الحلول باش ناخذوه، باش نحطوا ال liquide هذا في وسط ال chambre à air. ما نعرفش بشنو مصنوع هذا، يعني تكنولوجيا حسيلو. هو مصنوع في جنوب افريقيا déjà، نجم نلقاه غادي. So this is only for the tube, but there is another kind for the tire or they are similar? Yeah, there's another kind for the tubeless. This one is for tube. There's another one for tubeless. For the tire only. Okay. Just have to make sure that all of the sludge that sits at the bottom is always mixed well. Like on. عملية التلقيح. ال produit هذا يقعد يسركل في وسط العجلة، كل ما تتنقب بتصلح وحدها. يعني الدبوزة هذه تسوى 75 دولار ناميبي، تقريبا 3 دولارات أمريكية ولا حتى أقل. And for this I put from time to time when I see the tire. Oh, if you put it in once, it's okay. Okay. Yeah, so I already put in the tire liner. Only if I have like big puncture or something I need to put again. I don't think you'll get big puncture. I think you will only finish the tire. Only if I change the tube, for example, I need to put this again. Yeah. Okay. قال لي جوك باهي، يعني بذي normalement حل دائم، الله اعلم، ربي يستر. معناتها قاعد ال produit هذا باش نهزو معايا، ونجم كان بدلت ال chambre à air ولا تبدل ال pneu نجم نعاود نصب في وسط ال chambre à air. وهذه العجلة الثانية باش نوريكم كيفاش نحطوا الفيلم زاد. فما film de protection اللي حطوا ما بين ال chambre à air وال pneu، اللي هو حاجة قوية زاد تنجم تعاون باش كان الشوك الصغير ما عادش ينقب لي ال pneu، خاطر ال pneus ذوما طلعوا تعبين ياسر souples، اقل حاجة تنقبهم، ماهمش كيما الشوي اللي بدا فيه الحديد، ال fibre الحديد وكل. Oh, you have 700. You It find. just came this morning. That's why I Oh. said 10 o'clock, because the courier was on its way. Oh wow, that's great. لقالي chambre à air 700، خاطر البارح قال لي باش يحط لي 29. So And this this one is has a removable valve so that you can remove you to can be put able the to put liquid. this. But then the one you were having, this one is not removable. So some of them are removable valves, some are not. So this one cannot come off. So you can't put sludge in this one, but you can use this one as a spare. But without putting the product. I mean, you can't. Yes. That one. آه، قال لك ال valve فما اللي يتنحى باش تنجم تصب فيه ال liquide، يتنحى بال outil هذا، فما اللي ما يتنحاوش، donc هذا مانيش باش نستعملو، نخليه وقت اللي نبدا مانيش باش نحط produit يعني في مناطق امنه. Déjà تعب مسكين ال chambre. Okay, so هذه العملية الأهم، باش نركبوا الفيلم. Tire liner. Slide inside there like that. هذه ال film de protection، الحقيقة باهي، تحسه يابس ويعاون يعني باش أي حاجة تدخل لل pneu، ويعاون يعني باش أي حاجة تدخل لل pneu ما تتعديش لل chambre، باش يحطوا بين الزوز. Just like that. I mean, you can already see the way it's sitting. The tube is on the inside of the liner. So this liquid that we put in the tube can never be thick, like It as just stays the wheel like is that. Turning, it will always mix and Always mix. And as soon as there's a puncture, then it closes the puncture. Okay. Magic. Magic. We did it complete. شوفوا مع ال service نتاع البسكليت، الجماعة الناس يجيبوا لك قهوة، يجيبوا لك الحليب. البارح فين جيتهم وزدت جيتهم اليوم وزادوا كل يوم قهوة. Thank you so much. باش ما تبقاش تستنى كيك يجيبوا لك قهوة. هاي خويا ال cyclistes اللي تسمعوا فيا، بلي عملوا كيفهم، خذوا بشوية قهوة هكا بزيت. فماش قهوة في تونس نعرف، أما بالنسبة للدول الأخرى اللي تبعوا فيا ما يصيرش، معناتها كان تفرحوا بينا شوية كي نجيو، فهمتني؟ نبداو نستناو معناتها برشا، قهوة كيما هكا تفرح. وفازة جديدة اكتشفتها هنا في ناميبيا، هما الكيسان هذوما double cloison، ويظهر لك بلار، يعني تقول انت سخونة، ما هو ماهوش سخون، خاطر فما séparation، بلارة هذه وبلارة دخلانية، وكي تبدا تشرب القهوة ما تحسهاش سخونة، مش في بالك باردة، اما هي سخونة. كيسان عالميين حصيلوا لهنا. Voilà، صلحنا البسكليت، enfin رجعت تحوس. تو باش نعمل بكم دورة في سواكوبموند، نشوفوا شنو نجموا نشوفوا اليوم، و sinon نجموا نعملوا دورة زادة غدوة. قبل ما ننطلق من جديد ان شاء الله بعد غدوة plutôt، باش ننطلق من جديد نحو المدينة الجاية اسمها وولفز باي. ماهيش مدينة كبيرة، لكن لازمني نمشي غاديكا باش نجدد الفيزا متاعي، خاطر الاسبوع الجاي نكون عملت شهر في ناميبيا، donc لازمني ناخذ شهر اخر على الاقل باش نخلط لجنوب افريقيا. ها يا خويا سواكوبموند، تفرجوا النظام والدنيا. همام في امستردام. السياقة اللي على اليسار زاد بصراحة دوختني، surtout كي نبدا باش ندور لهنا فما برشا كراهب، مش كيما البلايص الاخرى اللي كنت فيها، يعني تبدا الدنيا فارغة عادي تسركل على اليمين على اليسار باش تدور كيما تحب. هنا برشا نظام والكود نسيتو انا، code de la route اصلا، هيك تحسوا برلمان ولا شنو الله اعلم. بصراحة فاقدة l'originalité نتاعها البلاد هكا، مانيش ياسر معناتها معجبين l'architecture الأوروبية في بلدان أفريقية. أنت هذا لا يدل إلا على الاستعمار وعلى البلاد ما زالت في تبعية. شنو هي يعني اللي بلاد مثلا ما تلقاش فيها، تمشي تسافر مثلا ناميبيا تلقاها المانيا، شنو هو كأنا ك voyageur شنو هي الانطباع باش يكون عندي على البلاد؟ معناتها شنو اكتشفت انا، المانيا ولا نكتشف في ناميبيا؟ فما عباد تعجبهم الحاجات هذه، ما نعرفش. انا بصراحة نحس بالحزن كي نشوف اللي ما فماش طابع للبلاد، طابع متاعها هي من تاريخها ومن عمارتها. وبالله شنو معناها هذا علم المانيا لهنا؟ شنو معناها بلاد فيها علم هكا، علم المانيا، علم ناميبيا، وحده بوحده؟ يعني شنو معناها؟ بالله فسروا لي. يعني هي المانيا توا حاطه علم بوتسوانا زاد في الشوارع متاعها ولا حاطه علم ناميبيا؟ شنو هي صراحة موضوع يوترني انا هذا. لا علينا، نحسب روحي متعدية برا. ها خويا، ها شنو هي معناتها العلم الترجي هيك. فما les dunes de sable زاد تنوريهم لكم، اللي هما طابع البلاد، نجموش يعملوهم، يقربوهم. شوفوا l'architecture هذا. وعلى ظهري انا الطقس سخون لهنا في سواكوبموند، على خاطر في العادة يقول لك على طول العام الدنيا باردة لهنا، وفما الضبابه ديما، فما ضبابه على البلاد على خاطر الموقع متاعها قريبه للمحيط، وزيد فما هواء يجيهم من جنوب افريقيا، ديما باردة الدنيا، يعني من بين 10 درجات ل 20 درجه maximum. اللي يجي هنا يقول لي مت بالبرد. وعندهم جمعتين في العام كهو تكون فيهم الدنيا دافيه شويه، خاطر يجيهم هواء شرقي من ويندهوك ومن شيرة بوتسوانا. وانا جيت في الجمعتين هذوما، يعني جيت في الفترة هذه اللي هي دافيه الدنيا، توصل حتى ل 32 33 درجه الحراره. بالنسبة لهم طقس دافي وسخون معناتها، خاطر في العادة حتى الشروق ولا غروب الشمس ما يشوفوهش tellement الدنيا ضباب. وعندهم زاد اوقات تصير فيهم عواصف رمليه، ما يخرجوش من الديار، يبدا في الدار ما ينجمش يشوف 2 متر قدامه. donc طقس غريب عجيب لهنا حسيلو. عرفتك الاولوية على اليمين لازمك تقلبها في مخك، كي تبدا في rond-point تولي اولوية على اليسار، وبرا احسب عند مخي انا ايش باش يعملوا switch. هاو فندق هذا. شوفوا الديار والجمال متاع الديار والنظام. تشوف البلاد هكايا، يعني الواجهة، عرفت كيما كانك تحوس في القنطاوي هكا ولا في سيدي بوسعيد، تشوفها تقول ملا شعب متفرهد. البلاد هذيا فيها 2.5 ملايين، نص مليون أوروبي، و2 ملايين فيهم 80% ما يخدموش، ما عندهمش شغل، يخموا على النهار ونهارو. هذه هي الحقيقة، الحقيقة المرة. كان ماذا بيا بودي نقول لكم والله شعب متفرهد والشيخ، هذوما الديار هذوما نتاع أوروبيين. باش تلقى واحد ناميبي عايش لهنا صعيب ياسر، بخلاف الأقلية اللي هما عندهم ثروات، يعني عندهم حتى اللي عندهم سواني، قالك سواني فارغة ما فيها شيء، لا تنجم تزرع على شيء، ما عندهمش ماء، الدنيا شايحة، أمطار قليلة، الأمطار اللي تجيهم تقعد تحت الأرض يستهلكوها للشرب وكهو. معناتها حتى اللي عنده سانية راهي juste surface، ما فما شيء، ما نجم يعمل بها حتى شيء. يربيو في البقر وعندهم الخدمة متاع الفحم هذيك، طبيعتها ما فماش مطار، الأشجار بطبيعتها بيجي نهار وتوفى وكهو، معناتها ماشيين أكثر للشيح. هذوما des chalets ولا des villas، هذوما des appartements على البحر. قنطاوي. لا يزينا من السلبية، يزينا. لا، مزيانة مزيانة رحاب، يزي بلا بلادة متاعك. هي مزيانة من ناحية، مزيانة مزيانة، ولكن مش الناس الكل مستمتعين. معناتها فما عباد قابلتهم لهنا عمرهم ما مشاو مثلا الإيتوش هذاك ال parc، عمرهم ما شافوا فيل ولا زرافة ولا كما نحن في تونس عندنا عباد يعيشوا في مناطق معناتها بعيدة على ال côte، عمرهم ما شافوا البحر. انا juste باش نعمل بكم دورة راني نمشي نكمل ثنيتي للصحراء. ها هذوما ريستورانات كيما حق الواحد. Hello, how are you? ها fast food، نشوف كان عندهم حاجة. Thank you. محلاهم العباد في تونس. ها حاط لهم بوبيلات، قال لك باش الناس ما طيش الزبلة. البحر جميل. Excuse me. ها يا خويا، شوفوا الشيخات. هاي هاو الماء فاش يعملوا بيه، ريتوه؟ هاو ال gazon. غادي يقول لك المطر ما صبتش والبقر جيعان لازم تو ال gazon ذاك يعملوها رمل، فرشها رمل، العباد خل تلعب ها خليه هكاك الماء يمشي. شبيني اخرنا انا اليوم يا اخي؟ شبي ما عجبني شيء؟ شو مكفاهم العباد خليه يتفرهدوا برا. كان شاح الدنيا دي معناتها نشوفوا نلقاو حل ولا كان متنا، شنو المشكل؟ المهم gazon تفرهدوا فيه، تبان الدنيا خضرة، ما هي صحراء في الحقيقة. حصيلو اليوم مش نهاري، انا ما نعرفش، السلبية طاغية عليا، فما حاجات مش عاجبيني، ما نعرفش شنو هما. اما الدنيا محلاها، ناس متفرهدين، ربي يزيدهم تفرهيد. ها هذوما قايلين ناقصين النوم تحس. Hello. ها عاملين لك piste cyclable بال pavé تمشي فيها على البحر، وعندك وين تقعد لهنا. كورنيش هذيك البلاصة شفتها على اليوتيوب، فيها ريستورانات ومطاعم ومقاهي. هاك وهذيك نحب دوش نجم فرد مرة. هلا المحيط، البحر الأزرق، طقس جميل، ناس متفرجين. So cute. 40. Wow, they grow up already. They have kids, I think. الجماعة ذوما نلقاهم يلعبوا بحذا البارة صغار كيفاش. You like the bicycle? Oh, I like. الجماعة هذوما معرسين عندهم 48 years marriage. Yes, 48. 48 سنة معرسين. 30 September. You are both Namibian? No, so from South Africa. South African? Yeah, from South Africa. Nearby Cape Town. Cape Town, okay. Yeah, And you too? North Cape. You're South African. Wow, and you live in Namibia? Yeah, we lived there 48 years. 40 years. And why you like Namibia more than South Africa? Yeah, for sure. It's very peaceful, man. Because also I hear South Africa is beautiful country. Yeah, it's beautiful, but the people is I hear some Cape Town, not Johannesburg, Joburg. the problem there. Ah, Yeah. yeah. But here is nice. I see Very here nice is and very peaceful. Man. Wow. And how is it like for 48 years marriage? What you can give advice for new couple? Me, I'm not married, but I want to hear from you. How is it to deal with marriage for 40 years? Yeah, you see, the problem is that unless the biggest problem is that your attitude to each other. Yeah. We should help each other. Yeah. So he is helping you cooking and taking care of kids. Yeah. He make pap, good pap. Dear bread. I make bread. Make bread. Wow. Yes, because you told me you have four kids already. Yeah, four sons. Four children, so they need energy, huh? Four sons. Ah, okay, God bless them. Yeah. And now you are taking care of those small kids. Son. اه ذوما اولادها كبروا ما شاء الله. Oh, he's 33. 33. Wow. He's a IT computer. IT. IT. He's in South Africa. Maintenance. Here in Namibia. Namibia. Okay. Yeah. But study in South Africa, I heard the university there is No, better. he study here. He study here Yeah. in Windhoek. Wow. Really, God bless you. This You're guy a blessed family. Don't He's drink and expert in smoke. computer. Wow. Don't. I He's a good son. Blessed. Four son. He's the Wow. other. And he's the oldest. Nee, the oldest, the younger. تحسها تبع عرستي بولد هذايا ما انا باش نشوفوا نحن Jonge مش son. عندها Zeg maar آخر de jonge son. أربعة عندها قالت لك أيوة أعطينا شفم آخر. Jonge son. نفادلكوا شباب ما تاخذوش بجدية. He's the next son. Yeah, no? The next son, okay. Wow. He's younger than the other one. Older. Okay. So, And they all live here in Namibia. Yeah, يا معلم فاش تعمل غادي؟ تفرج تفرج زاد كسر لي ال garde-boue. اللي كنت تصلح فيها راهي البسكليت. It's okay, no worries. يا جماعة حسيروا ما حلاهم على الاخر بصراحة. انا نصور في الدار الزرقاء والصغارة كما حليهم يلعبوا بحذا الدار. بعد عيطت لي قالت لي اجا قد بحذانا. انا وليت نخاف ساعات من العباد نبدا نصور يجي يعيطوا إيه ما تصورنيش ما تصورنيش. هما sympathiques على الاخر. اصلهم من جنوب افريقيا وجاو يعيشوا لهنا. هذا سبيطار يظهر لي. لا وراهي لا اوتيل. انا ريتك ال Croix-Rouge نسخة السبيطار مكتوبة اوتيل. شوفوا ذا الاوتيل هذا من سواكوب سيدك. لا مادامني رجعت لقيت مكان ناكل فيه للعموم. Hello. شاوي وفازات. ملحم بركة ذا. Hello. ما يجاوبوش الجماعة. مرقاز تحس. Do you have pap? Do you have pap? Sorry? Pap. I Benekant. There? Yeah. The restaurant? Yes. And there is a sauce. Okay. على بالهم بيا ذوما. This is This is la vie en rose. When you kiss me too soon, this is your This is. When you kiss me too soon, this is my last moment. I feel so شوف فما شكون يعوم غاديك. طقس بارد راه. انا قرسانة، لا تصح. هذا البحر اللي يعوموا فيه لهنا في سواكوبموند، خاطر جاي في دخلة فما رمل و فماش برشا امواج، اما quand même يبان غارق من هنا. هكا فما ذيك الفلوكة العائمة تمشي تعمل بهم دورة، كلها فنادق هنا ومقاهي ومطاعم. تبان كأنها طاولة متاع عشاء ولا حاجة flottante، أما يظهرلي معرفش نجم تكون فلوكة يحوسوا بها ولا. البلاصة هذه اسمها مولي سواكوبموند. حكم العباد يعوموا لي. واو، بصراحة نشهد لهم. هذه هي سواكوب. هذه هي ال partie متاع الماء اللي حكيت لكم، قلت لكم راكحة خاطر جاية في دخلة. وهذه هي ال partie الهايجة. شوفوا لهنا الفرق، البحر كيفاه. الموج هذا ما تلقاهش في الشارع الاخر خاطر جاي هكا دخلة والريح بعيد عليه. لا، السيارات هذم هما typiques متاع touristes، يكريوهم لهنا كلهم بالخيم من فوق، تعاونهم باش يسافروا في ناميبيا بأريحية.